السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض تورتة الفراولة الحلوة ديت. كل سنة وانتم طيبين. مقاديرها سهلة وبسيطة جدا جدا، وهنشوفها مع بعضينا من اول الالف والياء زي ما احنا متعودين في مطبخ نونا. وقبل ما نبدأ وصفتنا هنقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا انا كنت جايبة نص كيلو دي اسبونج فانيليا، عليه 6 بيضات حجم كبير، عليهم نص كوباية مية، عليهم معلقة محسن جل، عليهم معلقة صغيرة فانيليا. وضربت كله في العجان بتاعه بالمضرب اليدوي، برضو بينفع الموضوع. وهنا هنفضل نضربهم ضرب جامد كده لحد ما احصل على القوام الفوم الكريمي دوت. وبقلب كويس، بجيب من تحت لفوق كده علشان ما تبقاش فيه اي بطرة سبونج في قاع الحلة من تحت، علشان اخد جميع المكونات. وهنا معايا حلة مقاس 22، بطنتها بمادة دهنية، وفرشتها بورق زبدة، مولعة فرني على 180 من قبل ما ابتدي الوصفة. وهنا هو نزلت كل الاسبونج وهسويه كويس وافرغ الهواء منه بعود ستيكس كده زي ما هتشوفوني اهو، علشان تطلع معايا متساوية وجميلة. هدخلها الفرن، وبعد ما خدت وقتها في الفرن ساعة إلا 10 دقايق انا هلفها، لان انا كنت هنا مش هزوقها في نفس اليوم. هلفها بنايلون او استرتش زي ما انتوا شايفين كده، بعدين من عليها ورق الزبدة دوت، وهلفها واشيلها لحد ما احضر الكريمة والحاجة بتاعتي. هنا انا احتجت كوبايتين كريم شانتيه، كان عليه سكر، ما احتجتش ان انا احط عليه سكر، في كريم شانتيه خام على فكرة. اللي عندي اشتغلت بيه، وحطيت عليه نص كوباية باستري كريم. هحط عليهم 3 كوبايات مية متلجين، وهقعد اضرب بقى في الكريمة ديت لحد ما اوصل للقوام الحلو اللي انا عاوزاه عشان احشي بيه التورتة. خدوا بالكم، موضوع التورت ده اوبشن تاني خالص، مجهد متعب، مقرف جدا في المطبخ، يعني بيعمل لنا مواعين كتير وتعب. مع ان هي الفانيليا دي ممكن تعتبر يعني اخف واسهل ما فيهم، بس هي بتبقى محتاجة تكنيك منك وتوضيب ورص كده في الحاجة عشان تعرفي تتمكني وتعملي حاجتك كويس. انا ان شاء الله دي هحشيها صوص فراولة. جبت الفراولة، غسلتها وعملتها على النار، وعملت ليها مربى هحشيها من جوه، وهنشوف كل بقى حاجة مع بعضنا. بس طبعا الصوصات والحاجات دي يعني مش يعني احنا مش محتاجين، احنا عارفين كلنا بنعمل مربى الفراولة والحاجة دي ازاي. هنا انا قسمت الكيك بتاعي ل4 طبقات زي ما انتوا شايفين. الكيكة بسم الله ما شاء الله طالعة، بصوا تحفة جدا، مهوية وخفيفة وزي الهوا، غير الطعم كمان كان خرافة. اهو بصوا بقسمها بالسكينة المشرشرة بتاعتي اهيت. وتتحكمي فيها كويس كده. وبعد كده هنضف، علشان برضو انا زي ما انا عودتكم انا بحب اشتغل على نظافة. هنا جبت القاعدة بتاعتي وحطيتها على البورد بتاعي، وحطيت القاعدة اللي هزوق عليها التورتاية. حطيت حتة كريم شانتيه، حطيت السيرب. السيرب ده عبارة عن كوباية الا ربع سكر على كوباية الا ربع مية، حطيتهم على النار غلو غلوتين بس كده، وسبتهم لما هديوا خالص. طبعا المواضيع دي كلها بنعملها اثناء ما احنا بنريح الكيك في التلاجة، واحنا لسه ما ابتديناش عشان حاجتنا كلها تبقى هادية. ابتديت اعمل مربى الفراولة، عملتها جوسي طرية شوية، ما عقدتهاش اول درجة المربى عشان انا دي هحشي بيها تورت، يعني انا هستعملها حشو التورت، مش هتنفع انها تبقى مربى تقيلة او زعقة بالطريقة اللي احنا بنعملها للسندوتشات. يعني هو الموضوع كله في ايديكي، يعني انت اللي بتتحكمي. في ناس بيجيبوا الحاجات دي كلها جاهزة من بره ويحطوا، لا احنا انا بعمل حاجة طبيعية في بيتي وبأكلها لولادي، فطبعا ليه يعني نجيب الفراولة ونعملها. هنفضل ماشيين بالاوبشن اللي انتوا شايفينه دوت. القاعدة عليها السيرب، عليها الكريمة، عليها مربى الفراولة، عليها شوية مكسرات. وبرضو بقولك اجتهادات، ممكن انت تحشي مرتين بس فراولة والباقي كريمة بس، يعني فاهمة. هنا خلاص انا عملت ال4 قواعد اهو وحطيتهم. هاجي بقى في الجناب احاول املاها كده،
عاملاها كده بالكريمة علشان اسحب كده هوت، بالسكريبر بتاعي او بالسكينة بتاعتي، باي حاجة عندك اشتغلي بيها اللي يريحك اشتغلي بيه. كده هوت. هو بقى التجليس ده اللي بياخد وقت شوية، والموضوع بيبقى يعني مرهق شوية، بس هو عايز يعني شغل، وعايزك انت ايدك تبقى سريعة اهوت. وفي الوقت ده بعد ما بنخلص شوية بنحطها في التلاجة تمسك. بس برضو الجو الساقع دوت مساعدنا ان احنا نشتغل في الترط يعني على مهلنا. بصوا بنفضل بقى احط كده، اجيب الكريمة واحط في الاماكن اللي أنا لقيتها فاضية، وارجع اسحب تاني، وارجع اعيد تاني. وجنبي شفشق فيه مية سخنة بنزل فيه السكينة بتاعتي او السكليبر بتاعي علشان تبقى تنعم معايا الموضوع. فاهميني؟ واحنا مع بعض اهوت بنعمل كل حاجة. صوص الفراولة نزلته زي الدمعة. انا بحب ازوق بالطريقة دي زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين جبت كيس الكريمة، حطيت فيه البلبلة اللي بتعمل الوردات الصغننة ديت. الفراولة طبعا جاهزة ومتقطعة وزي الفل جنبي. هرصها كده زي ما انتوا شايفين على شكل وردة اهو. هفضل احط كده كده لحد ما اخلص كله. وهاجي في النص معايا فراولتين كبار، هقطعهم كده شرايح وافردهم واحطهم في النص. هتشوفوا دلوقتي بصوا. وبعد كده هحط جيل التلميع على الفراولة اهي. بص دي فراولتين كده انا حطيتهم في النص اهو. جيل التلميع كده اهوت. هلمع بقى الفراولة ديت اهيت علشان تفضل كده ايه، ما تسودش مننا في التلاجة ولا شكلها يبوظ. خلاص يا حبايبي. بعد ما خلصناها انا جبت شوية السبرينكل الفصوص دوت، البينك دوت لقيته عندي في التلاجة زوقته بيه، ادى منظر برضو حلو قوي. نقطع بقى التورتيه بتاعتنا ونشوف جمالها كده. بصوا نشوفها بقى كده من جوه، نشوف الطبقات ونشوف الفراولة والحركات الحلوة دي. بصوا عايزة اقول لكم طعمها كان خطير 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 بجد والله العظيم. والكيكة بتدوب في البق دوبان. والسيرب اللي احنا بنحطه ده ان بيخلي الكيكة لو قعدت يومين تلاتة في قلب التلاجة التورتاية ما تنشفش منك، ما تفرولش، بتبقى جميلة بتدوب في البق كده ناعمة وجميلة. بجد يعني نتيجتها كانت هايلة. بصوا بصوا بسم الله ما شاء الله، تحفة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتظروني في وصفات حلوة كتير. وكل سنة وانتم طيبين بشهر رجب وشعبان ورمضان والأيام الحلوة اللي هتهل علينا. اللهم بلغنا رمضان واحنا كلنا في أحسن حال يا رب العالمين.